بالمثل اللي بيقول لك البدايات صعبة، أنا يا اقتنعت بها. يعني لو جينا رجعنا للزمن ورا نشوف التلفون، يعني أول تلفون كان اتصنع، شوف التلفون أول تلفون اتصنع والمرحلة الليلة الناس وصلوا له، عرفت كيف؟ يعني البداية هو صعب، وعاين اللي اسمه العربية، بداية العربية يعني وبداية الطيارة ذاته كشف، بس يعني البداية والله البداية دي شيء صعب عديل. يعني حتى في الانترنت هنا، يعني تقدم محتوى وتبدأ تلقى تفاعل وتبدأ يعني تلقى متابعين وكده، برضو يعني صعب، لكن لما تحصل خلاص شوية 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 كده بعد ما تتطور، يعني عين المرحلة الناس وصلوا له. شوف التكنولوجيا، شوف حاجات القديم وحاجات الجديد، يعني حتى شوف الكاميرا زمان، يعني عين الكاميرا زمان كيف، عرفت كيف؟ يعني ده شنو؟ ده لما انت تكون عندك الرغبة بتاع الاستمرار، عرفت كيف؟ رغبة الاستمرارية لازم يكون فيه. عشان كده انت لو عندك مشروع في راسك داير تبداه، ما تقول بكره انا الليلة تعبان، بكره انا الليلة تعبان، بكره. لكن المهم انا ذاتي عندي يعني فكرة داير نبداه، لكن برضه بكره.